وإننا لنعلن من هذا المنبر بأننا مستعدون بأن نفدي بأرواحنا ودمائنا لأجل الدفاع عن الحرمين الشريفين مكة المكرمة والمدينة المنورة، وثالث الحرمين الشريفين مسجد الأقصى وقبة الصخرة. فدماؤنا رخيصة وذرارينا رخيصة دون الدفاع عن مقدساتنا، ونحن نؤمن بهذه القضية وبهذه الثوابت. إننا نؤكد إعلاننا من هذه المنصة للعالم وخاصة للشعب الفلسطيني أن الشعب الباكستاني المسلم المتواجد هنا في هذه الاحتجاجات العارمة حشود تفوق بعشرات الآلاف من الشبان والشيوخ قدموا من كل حدب البلاد سوف لن يقبل ولن يتنازل قدر أنملة في نصرة الأقصى وأهل فلسطين. وإننا نعتبر الدفاع عن الحرمين الشريفين والمسجد الأقصى جزء أساسي من إيماننا وعقيدتنا، بل هو بالنسبة لنا خط أحمر، وأن القدس عاصمة أبدية لفلسطين. وإننا كشعب باكستاني نؤكد للعالم وقوفنا إلى جوار الشعب الفلسطيني، وسنتصدى بروحنا ودمنا أمام أي تفكير أو محاولة فاشلة من قبل أعداء الإسلام في التدنيس والعبث بمقدساتنا أو أن يسيء إليها. نحن نؤمن بهذه القضية وبهذه الثوابت، سنعيش من أجل إحيائها، ونتشرف بأن نبذل أرواحنا رخيصة في سبيل الدفاع عنها. والله أسأل أن يثبتنا على القول الثابت في الدنيا والآخرة.